وانت لا تدفع تدفع انت عشان انت مواطن هو ميدفعش هو بياخد ويصرف مش هو بس اؤكد لك من مكاني هذا عزيز المواطن مش هو بس السيسي واخواته من ابوه وامه بيسرقوا واخواته اللي مش من امه ناس بقهم حاجة تانية خالص بعد ما كانوا بيفرشوا ورق جرايد يكلوا عليه البدنجات هنبقى نحكي حكاية سيد ليفتا ده هنبقى نحكي حكاية سيد ليفتا ده بعدين الراجل اللي كان عنده محلم خلل واللي بقى دلوقتي ملياردير اواللهي زي بيقولك كده بالنهاية الراجل هو وعيلته وابو حد يسأل نفسه اخوه السيسي ساكن فين المستشار الكبير هقول لك وانا قصر سرايا جابها من عرقه تم القضاء زمانه مش عندهم نفس القصور دي ليه حضرات السادة انت المواطن انت اللي لازم تدلع رئيسك تدلع زعيمك هو يتهاشتك وانت تدلعه ولما تتكلم وانت عريان وجعان وصدمان هايقف رئيسك يقولك على رئيس اندباد الكلمة جناب مواطن او جنابك مواطن جنابي رئيس جنابك مواطن جنابي رئيس بابني في كباري والسد وهويس وبرصف شوارع واكل ولبس ودلع وهاشتك وشغلي رخيص بكل تواضع وكلك يقين تقدر تقول لي جنابك ساعتك افضل رئيس باشكر ساعتك واشكر جنابك يا افضل رئيس في جوه وبره وفي كل المجرة ينفع ساعتك نخلد جنابك بواحد اضافي نسخة لساعتك واحد مخلد لباقي التاريخ خوفي جنابك خوفي جنابك تكون الاخير ونصبح ولاية بدون الزعيم وينقص مأمنا ونقصر شوية اسف جنابك دي زلت لسان يا اطوى الرئيس يا حامي اثرنا وحامي الحدود وحافظ جزرنا وباري التاريخ دلولة جنابك كنا انقرضنا كنا زمننا نسانا التاريخ جنابي مواطن جنابك رئيس جنابي بيدفع جنابكم يا ايش جنابك رئيس جنابي بيدفع جنابك رئيس ي�فونا مقدس جنابي بيدفع